Foto si dà. قلت لها بغيت، هنا غتفهمني على ديك فوتو، شنو غتفهمني؟ حسب لها بغيت التصويره ديال وجهه زعما ميت ولا شي حاجه. هنا راه ما يعطيوهاش هذيك، واخا تكون با ولا سميتو راه ما يعطيهاكش. يعطيك الوثائق ديال سبب الوفاه، تشريح وشهادة ديال سميتو، وتمشي تجيب من الكارتوريو تجيب الشهادة ديال ال óbito ديال شهادة الوفاه. هي شنو غتقول لي؟ شوف. Que como se consegue me ajudar. E também para saber a causa da morte, se puder. وباش نعرف كذلك اسباب ديال الموت. Então, o que dá para fornecer, na verdade, é o laudo dele, né? Sim. Com relação à foto, قالت لي اللي نقدر نعطيك ال laudo، يعني التقرير ديال الشرطي اللي دار ديال الطبيب ديال التشريح الطبي، شنو هي السبب ديال الوفاة والمسائل. وتقدر تعطيني cópia، يعني في ال laudo تقدر تعطيني، كيعطوك فيها هذيك وكيعطوك فيها واحد ال cópia مصوره ديال سميتو باش تمشي لل cartório الطالب تجيب سميتو. قالت لي اما التصويره، اسمع غادي نرجع لكم شويه، الاخوان اللي كانوا اللي كيفهموا البرتغالية سمعوا، قولوا لي انا كذاب. Com relação à foto, teria que. Então, o que dá para fornecer, na verdade, é o laudo dele, né? Sim. قالت لي نقدر نعطيك ال laudo ديالي، التقرير ديالو. Com relação à foto, teria que vir aqui. Não, الا بغيتي التصويره خصك تجي هنا، اسمع. É representante dele. Não, eu sou representante. قالت لي واش انت ال representante ديالي؟ كيكلفوني كيقول لي روحوا ديروا هذا الشيء، هذا راه السفارة كتعرفوا. Uhum. Então, porque assim, o laudo a gente não envia via e-mail, essas coisas não. Precisaria vir alguém aqui como representante. قالت لي ال laudo التقرير الطبي حنا ما نقدروش نبعثوا لك في الايميل، ولكن تقدر تجي هنايا وتبين شكون نتايا وهذاك، وان شاء الله نقدروا نعطيوك. Pra gente poder Sim. fornecer o laudo. Tá. يعني خصك تجي هنا باش نعطيوك ال laudo. الاخوان الشرح راه مزيان، الشرح مزيان. الاخوان كذبت انا في شي حاجه، اللي كيقول لي راني كذبت مثلا في الشرح فاش شرحت يكتب لي رقم 1. اخوان اللي يهضروا البرازيل ياكم ما كذبتش، الشهادة لله. ما غاديش نزيد. شوف انا عندي باش غادي من بعد نبقى نعطيكم ها بفتيشه راه عندي هنايا تعرف شنو فيه يا ناري، فاش غادي ندخلوا في المواضيع الاخرى. شكون اللي حضر له في الجنازة مسكين؟ ما حضرت له لا زوجته ولا طليقته ولا ولاده ولا حتى سنياو عليه. اللي سنيا عليه البوليسي اللي كان وهما مات هو بالضبط. انا نقول لكم فاش مات، الله يرحمه. الاخوان كتبوا غير الله يرحمه. عز الدين واحد الشيخ غادي نطلعك، خليك معايا. هو مسكين فاش مات، انا غادي نشرح لكم بالخشيبات. هو دار ال live اللي كيطلب فيه ديك ال 20 دولار، داروا في 9. اخوان دخلوا لسامي دو برازيل، راه دار دابا راه دار 24. غير كتبوا سامي دو برازيل بالعربية غادي يطلع لكم. غتلقاو بان في 9/4/2026 دار اخر live مسكين من المستشفى، كيقول الاخوان راني باغي نرجع. انا ما شفتوش حتى من بعد هذا الشيء، انا شفتو حتى من بعد الوفاة ديالو، بقيت كنحلل واش هذا السيد فعلا حي واش هادي، لان حتى انا كاملين دخلنا الشك. ولكن انا ياك قلت لكم ما يمكنش نخرج لكم بدون دليل. راه الانسان راه كتعاملوا مع واحد متخصص في علم الاجرام، وانا غادي نقول لكم التخصص ديالي في الجامعة في السلك الثالث راه متخصص في علم الاجرام، la criminologie، مع الدكتور اسامة. الناس ديال وجده راه كيعرفوه. قريت مع الفاخوري، فين راكم ناس وجده بانو؟ انا التخصص ديالي راه la criminologie، علم الاجرام، انا هذا هو التخصص ديالي. الى جانب ذلك درت المعهد ديال الموسيقى ودرنا حوايج، ما عليناش. نرجعوا للموضوع. عصام الخوت الوفاة ديالو مسكين. الاخوان انا بغيت غير تكتبوا لي الله يرحمه، ما تكتبوا لي حتى حاجة، انا كاع ما تشكرونيش. الله يرحم لكم الوالدين، كتبوا غير الله يرحمه ودعيو معاه بالرحمة وشوية داك نحركوا دوك اللسان ديالكم لوجه الله. ما عليناش، حنا كيف ما كان الحال ولدو مال لوكاس، وهضرنا مع مال البنت، قال لك بزوج بهم ما بغاوش يجيو يديو، ما عندهمش العاقل. دابا اختو عارفه ولا ما عارفاش، تقدر اختو تكون عارفه وطالبت انهم يصيفطوهم لك سميتو، انا ما عرفتش القضية ديال اختو. يلا روح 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 روح، روح درك ديك دي. على بغينا نصيفطوه. واش الاخرى ما وعزدي عزدي دابا تضربت معاه باش صيفطوا للمغرب ب5 المليون، ب 25000، والسيدة ما مشات تحضر له حتى في بيروس باش الدولة غتخلص، غير تمشي تحضر غير الجنازة، غير السنين الاوراق ما مشاتش. شتي دوك اشو، شتي داك الدموع اللي بقات تدمع عليك تماك وبغات تلصق فيك الكلمة. هذاك ايوا هذاك الشيء راه سميتو مسكين. شوف، عاش وحيدا ومات وحيدا، والله يرحمه. هذا الشيء ما غادي نقولوا حنا دابا، ما غاديش نهضروا في السلبيات. السلبيات راه كان داك الشيء واضح، عين الناس راه كانت كتشوف. عنده الايجابيات، ما يمكنش شي واحد في هذه البلاد انا نسمح له يقول بان داك السيد ما عندوش ايجابيات. والله الا عنده ايجابيات والقلب الكبير، وكان كيتهلا في ديك الكلبة وكان كيتهلا في الناس ودار حالات اللي صراحة كان فيها صادق، ولكن مسكين مشى في ديك الخط اللي مشى فيه، الله يرحمه ويوسع عليه. نقطة هنا ما نجبدش على هذا الموضوع هذا. قول لي بغيتي يا راس الكورتيسا. ديال تكباس اخر. لا لا، تا مسمار البرازيل صادق. انا شوف شتي سمير، نقول لك واحد القضيه، اسمح لي باش نقول لك واحد القضيه. شتي سمير راه مسكين كيهضر معايا من النهار الاول وكيتشاور معايا في الصغيرة والكبيره. تحياتي لبوا سمير. وقال لي مسكين، قال لي اخويا المامون شنو نديرو شنو نديرو؟ قلت له اخويا شوف، الا انت متاكد من الخبر، انا ما متاكدش، ما يمكنليش نهضر انا بلا ما نتاكد. انا قلت لك انا من نوع الناس اللي كيبقى كيشوف. فاش كنشوف انا مغاربة البرازيل، وراه قلتها قبيلة في ال live والاخوان كذبوني، قلت لهم راه كاين دابا انا شي فكرة نكرت عليك، شنو الفكرة؟ حنا بيناتنا الله يسهل على كل واحد، غير l'essentiel عندنا ان المغاربة خصهم يوقفوا. انت فاش خرجتي انا قلتها لهم في الاول ديالك، قلت لهم السيد راه صادق في الكلام ديالو، راه ذاك القبر اللي ورا لكم راه ما فيهش طنطن ولا طن. ربما الغلط اللي وقع ديال ديك الورقة وداروا عليها الزقردق وداروا عليها الدبردق، ولكن ديك الورقة راه كما قلتي انت، راه اي ورقة يكتبها بنادم يلقاها فوق المكتب، بغى يكتب لك شي عنوان ولا يعطيك شي رقم راه كيكتب لك فيها عادي. ولكن انت جيتي قلبتي الورقة، انت خاطر راك سميتو خبزيتك، انت ما باغيش توري زعما الرقم ديال سميتو باش يمشي يصوروا. خلينا يا عزتي، قر ليا قر ليا، كنعرفك انا راه نحطك في سميتو. روميو خلاص عرفتها. هي دارت معاه des gestes. شوف باش عاود كل الانسان ما عاود ما يديش الذنوب، هي دارت معاه des gestes ديك السيده، ولكن الاشكال فين وقع دابا؟ هما غنشرح لك. فاش كتقول لواحد رواح دي شي ميت، راه اول حاجة تجي في بالو راه ماشي بحالي انايا كنمشي انايا وعارف راسي راه غادي نحطها من جيبي ولا غادي نجيبها من فم السبع. هما ما كيبغيوش يمشيو لان عارفه راه خصها تخلص العاقه باش تخرجهم تماك، يعني كلشي رجع للور، مرته ولادو وراه قريب ليها، وراه قريب ليها شي. فهمتك. راه هو تماك. شوف بيرون بيريس صغير. المهم l'essentiel دابا، l'essentiel شنو رايك في الفكرة اللي هضرت على اساس اننا نمشيو ان شاء الله؟ لان ديت l'autorisation ديال تاديو. اسمع، هضرت مع تاديو قلت له واش نقدر نجيو نبنيو عليه؟ قال لي مرحبا بك، ما كان حتى شي مشكل. قال لي غادي نشوف لك الشهادة سميتو نعطيها لك، ولكن قال لي خصني نهضر مع المسؤول ديالي. قلت له ما كان حتى شي مشكل، ما نقدرش انا، لانهم كيخافوا الشيء الا ما كنتيش مراتو مسجل معاه ولا ولده راه ما يقدروش يعطيوك هكاك. لو كان كانت في ال IML كما قلت الاخوان ديال كلينيكاس ولا ديال هذاك، راه كنت كنمشي كنعالج غير بالتليفون، غير بالتليفون كنعالج المشاكل. دابا هذاك جديد البوليسي ماشي واللي سنيالي هو البوليسي اللي هضرتي معاه. سمع من سميتو، راه قلت لك راه تخصص على الاجرام. انا راه فاش كنجبد الحاجة كنجبد امها من السروبر ديالها، وراه delegada مسنيه وكلشي مسنيين. دابا هو شهدوا عليه شهود، البوليس اللي تلاقاو، البوليس اللي تلاقاو هو راه قال لي ما جا عنده حتى واحد وما حضروش جنازه حتى واحد. ما عليناش. المهم ختامه دابا الفكرة هو اننا غادي نحاولوا نجيبوا هاد سميتو ان شاء الله بفم السبعة، انا غادي نخرج هاد ال certidão. والفكرة ديالي هو اننا نشوفوا واحد الربعه ديال الدراري ولا خمسة، نديو نشريو شوية ديال الياجور، شوية ديال الطوبيه، شوية ديال السيما، ونجيبوا له شي شهادة ونحطوا عليه. لان راه حتى انا نقول واحد القضية، راه حتى الا جبدنا، شتي الا جبدنا الشهادة واللي ما غيتيقش والله حتى يقول لك راه مخدومة بال AI، ولكن غتبني عليه الشاهد نقول له بال AI. ولكن راه حتى انت عز الدين راه خصك، واش بغيتي النصيحة ديالي؟ كنصحك انا في الخاص، وغنقول لك دابا واحد الحاجه: المرة الجاية تكون عندك شي ورقه، ما بغيتيش توري الرقم ديال فين كاين المقبره، ولكن سميتو اطوي كامل داك الشيء. انت دابا وريتي جهة اخرى، بنادم راه كيدوخ كيتبندخ، وبنادم غشاك، فبالتالي كان عليك ما توريش كاع داك السمية كاع. وجزاك الله خير. ما عليناش. المهم شوف انت، الله يجازيك بخير، انا نقولها لك، ماشي راه كنصبغ فيك ولا، انا راه فاش كنبغي نهضر معاك كنهضر معاك عادي ونيشان، وكنقول لك اللي كاين. عجبتني فيك الحاجة راه كنقولها، ما عجبتنيش راه كنقولها. صح ولا غلط؟ وعزيز عليا، وكنقول لهم هذاك غير روحهم على قد عقله، هو كيبغي يدير الخير، كيدير شي خطرات شي حوايج اللي ماشي هذا، ولكن راه عادي، طبيعة الممارسة الخطا. الله يجازيك بخير، مشيتي جبتي الخبار، تسبيتي، غتسب، غتزيد تسب دابا هاد الله البركه، partage، غتبقاو غتسبوا كاملين، فهمت؟ ما عليناش، الدنيا انا لوجه الله. الانسان الا ما عطاش وجهه. قلتي دابا، قلتي واحد الكلام اللي عجبني قبيلة بزاف، قلتي فاش سولوك على المامون، قلتي واحد الكلام عجبتيني في الجواب ديالك، قلتي راه كان مسكين كيعيا ما كينبح. انا راه دابا قال لك هو وقف في النبيح، وراني وليت انا دابا كنبح وراني غتندموني تايا. ما كذبتيش. دابا غادي نسولك انت وتعلم شوية ديالك. شوف دابا هنا في البرازيل واحد سرق 200 مليون غيديوه للحبس. شي واحد كانت عنده شركة ساويه 700 مليار ودفع فايت، غيديوه للحبس على البوليس. على غيهرب هذا عصام هذا، على غيهرب. دابا انا بقاو يجوني رسائل كيقولوا لي اودي راه هرب، لان راه كيسالوا لي. دابا انا فاش هضرت على القضية ديال بغيت نشرح الفكرة، قلت لهم الخوت بقى، لان الناس كانوا كيسبوا، مشيتي عنده نتايا وقال لك راه ما عطاني حتى حاجه. انا نوريك داك الشيء بالادله، ولكن بقيت كنتسب عنده، ما عمرو قال لهم راه مامون عطاني. وشديتها في قلبي، شديتها في قلبي، ولد ما نتفرج. حتى عيط لي الحسين قال لي اودي انا شنو كاين، راه المشروع ديالك سميتو راه 50 مليون انا نعطيها. الحسين راه ما كيكذبش عليا، وصافت ليا الوثائق كلهم راهم عندي هنايا سميتو 50 مليون. صافي تما كان يا عصام درتو الله يرحمه ويسع درتو في. اسمح لي يا خويا العزيز، انا ما ندخلش في هذه المسائل هذه، لان انت اديتي الناس اللي تعاونوا بالملايين مع المغاربة هنايا. وانا حسين راه كنقولها عزيز عليا، ما عندوش تسميتي الحقيقية، حسين ما كيعرفش، فهمتيني؟ انا ما عمري عطيت سميتي وما عمري نعطي. طارق عطيتها له مرة في القضية ديال سميت، ما عمري نعطيها المارك، ولكن طارق مرة واحدة في القضية ديال التونسي فاش درنا له السنين راه سمح لي فيهم ديال 5 المليون، خدمنا مليون عند عبد الغفور، راه عندي الصور، عندي الفيديوهات، عندي المسائل كاملين، ركبنا له الحديد، سمح لينا في الزر، خلانا دابا راه دابا لا.